مالك انت بتتهور ليه؟ مالك كله الا صباع الرص بتاعك ده بفلوس كتيره قوي. ها هتسمعوا كلامي ولا اكتر حاجاتكم؟ طب شوف انت عايز ايه واحنا نعمله لك، بس قول لنا التليفون عشان خاطري. ها انت بقى يا مرام روحي قتيلي اي حاجه كلها او اشربها. حاضر هجيب لك كل اللي انت عايزه. انت بقى يا مازن روح قتلي اي لعبه من العابي بسرعه. احلى لعبه لاحلى مالك. النهارده هما تحت امري وبس. اهو اهو انا جبت لك موز وسفندي اللي انت بتحبهم. انزل يلا لوكا جايب لك احلى طعم ومكعبات من اللي انت بتحبهم وتحب تلعب بيهم. اذا كان كده بقى يبقى خلاص هنزل. اتفضل يا مالك. اتفضل يا لوكا. قولي بقى نعمل معاك ايه؟ قولي بقى نبدأ برجليك وايديك ولا نبدأ بظهرك بقى وجسمك كله ونقطع حتت؟ لا يا مازن اللي انت بتقوله ده ما ينفعش. انا كنت عارف ان انت اخت. احنا نجيب الكرباج ونعلقه في النكفة وننزل عليه ضرب. وانا كده هتضرب صح؟ ايوه انت كلامك صح، انت هتتضرب فعلا. مازن ايه الكرباج ده؟ ايوه خد الفكرة بتاعتك.